السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة ام فرح. غنقدم لكم كيك بدانيت وشكلاط. عندنا هنا جوج ديال دانيت، جوج بيضات، عندي معلقه ديال كاكاو المر، عندي هنا جوج كيسان ديال طحين الفرص، عندي قشرة ديال الحامض محكوكه، عندي جوج خمارات، عندي هنا فانيلا، عندي كاس مع مرش ديال الزيت، عندي معلقه الحامض، عندي كاس سنيده. بسم الله. دابا نبداو في المقادير. نزيد هاد الكاس ديال الزيت، نزيد كاس ديال السنيده، نزيد هاد الخنيشه ديال الفاني. طرف هادشي بعدا مزيان. نزيد هاد الحك ديال جوج حكاك ديال دانيت، نزيد قبيصه الملحة، نزيد هاد المعلقة ديال الكاكاو، المر، غادي نزيد دابا الدقيق شوية بشوية. انا عندي الدقيق راه مغربل، عندي جوج كيسان. غنزيد هاد جوج خمارات نغربلهم. نزيد الخماره الثانية، نزيد هاد معلقه ديال الحامض، نزيد شوية ديال الطحين، نزيد شي شوية ديال الدقيق، خلط مزيان نجمع هاد الدقيق ديال مع الجناب باش ما يبقاليش الدقيق مكور. ها القوام اللي حصلت عليه. نزيد دابا شي شوية، ها جوج كيسان، ها الشاط اللي منهم انا. شتي هاد العجينة كي كتجي ما خفيفة ما ثقيلة، ما ديروهاش ثقيلة بزاف، ما ديروهاش خفيفة. المون ديالي انا هنا دهنتو بالزبده ورشيتو بشوية دقيق. نتاكد من هادشي بلا تخلط مزيان في ال moule. شتي غنعلي يدي ونكب. الكيك ديالنا ها هو طاب. غنزينو، درت هنا 8 ديال المربعات الشكلاط وغنزيد 2 ديال دانيت. يلا مين دوبت داك الشكلاط مع داك دانيت انا نخوي من هنا ندير به glaçage من الفوق. وغنزوقها من الجنب كاكاو مهرمش. يلا منين دهنتها انا نزوق لها الجناب ديالها. نزوق لها الجناب كلهم هكا، نهز ندير واحد الطبسه من التحت ونبقى يلا انا نثبت عليها هاد الكاوكاو كله مهرمش ونرجع لكم. الكيك ديالنا ملي زيناها كي جا زوين، جا غزال، صدقوني يستحق يتجرب. ما تنساوش تشتركوا في القناة وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم كل جديد ديالنا. نقطع لكم تشوفوا كي جا الكيك، كي جا رطب غزال يستحق يتجرب. هكا كيجي الكيك، كيجي رطب، كيجي من داكشي. ما تنساوش تجربوه، راه يستحق يتجرب.